السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا هذا النوع ديال لي ليميت بحال هادو اللي كيكون اكس طونفيغ عدد وكنعوضو كنلقاو 0 على 0 وكيكون فيهم لا غاسين. الوغ هذا النوع ديال لي ليميت بحال هادو اللي كيكون فيهم غاسين وكنلقاو 0 على 0 عندنا واحد الطريقه كيفاش كنديرو نتعاملوا معاهم. دونك كنتعاملوا بهذه الطريقه هذه. نبداو بحال مثلا ليكزامبل الاول. الوغ هذا ليكزامبل هذا شنو غادي نديرو؟ عندنا اذا ليميت اكس طونفيغ 1. دونك هنا الفكره شنو هي؟ الفكره هو نديرو الكونجوغي، يعني كيفاش غادي نحسبوا هاد ليميت. الا عوضنا بطبيعه الحال غادي نلقاو 0 سيغ 0. هنا 1 زائد 3 هي 4. دونك راسين دو 4 est égal à 2 moins 2 0. هنا 1 moins 1 0. alors 0 sur 0 كما قلنا قبل هي فورم انديتيرميني. دونك شنو خاصنا نديرو في هاد ليميت هادي؟ خاصنا نديرو الكونجوغي. شنو هو الكونجوغي؟ كنديرو اكس طونفيغ 1 كنضربو بطبيعه الحال الكونجوغي ديال لا غاسين، يعني غاسين اكس بلس 3 موان 2 غنضربوها في سا بارتي كونجوغي اللي هي غاسين دو اكس بلس 3 بلس 2. دونك هذا هو الكونجوغي. وإلا ضربنا خاصنا نقسمو. دونك إلا ضربنا خاصنا نقسمو، يعني غادي نقسمو على لا بارتي كونجوغي اكس بلس 3 بلس 2 ايكال. دونك هنا شنو غادي ندير؟ علاش درنا الكونجوغي؟ باش نحيدو لا غاسين. الوغ هنا اكس طونفيغ 1 إلا درنا الفوق ايدونتيتي روماركابل غاتينا اكس بلس 3 او كاري موان 2 او كاري سور هنا اكس موان 1 فاكتور هادي لا غاسين ديال اكس بلس 3 وهنا بلس 2. دونك شنو تعطينا هادي؟ تعطينا ليميت اكس طونفيغ 1. هنا غادي تمشي لا غاسين مع الاو كاري غتبقى هنا موان 4 sur x moins 1 facteur racine ديال x plus 3 plus 2. شنو غتعطينا هادي؟ غتعطينا ليميت x طونفيغ 1 x plus 3 moins 1 moins 4 هي x moins 1 على x moins 1 facteur x plus 3 plus 2. هنا واحد رمارك مهمه، ما كنشروش هنا هاد لا بارتي كونجوغي، ما كنغيروهاش. كيف ما قلنا قبل بارتي كونجوغي عمرنا ما كنغيرو فيها شي حاجه. هنا في الاخر نختزل باكس موان 1 مع اكس موان 1. دائما في لا ليميت كيكون عندنا اكس طونفيغ ا خاصك ضروري تسامبليفي اكس موان ا مع اكس موان ا. غادي يبقى لك 1 على غاسين اكس بلس 3 بلس 2 وهنا تعوض اكس ب 1. الا عوضتي اكس ب 1 1 زائد 3 هي 4 غاسين ديال 4 هي 2 بلس 2 هي 2. دونك لا ليميت اي تيغال 1 سور 4. الوغ هاد لا ليميت هادي اي تيغال 1 سور 4. نفس الشيء لي ليميت اللي من بعد. Donc le deuxième exemple, عندي هنا limite x t'envers 2 racine de 3x plus 3 moins racine de 11 moins x sur x au carré moins 4 égale نفس الشيء هنا. إلا عوضنا غادي نلقاو 0 sur 0. يعني عوضتي هنا 2 fois 3 هي 9 plus 3 pardon 2 fois 3 هي 6 plus 3 هي 9 racine ديال 9 هي 3 11 moins 3 11 pardon moins 2 هي 9 racine de 9 moins racine de 9 alors 3 moins 3 هي 0. هنا 2 au carré هي 4 moins 4 هي 0. إلا عوضتي غتلقى 0 على 0. 0 على 0 فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني يعني انت خاصك ديتيرميني هاد لا فورم، خاصك تحيد هاد لا فورم انديتيرميني. alors خاصك تشوف شي ميثود باش تحسب هاد لا ليميت. باش نحسبوا هاد لا ليميت كنديرو الكونجوغي. دونك الا ضربنا في كونجوغي x طونفيغ 2 شنو هو الكونجوغي؟ alors شنو هي الكونجوغي ديال هاد لا بارتي هادي؟ دونك الا كان عندنا راسين 3x plus 3 بلاصه موان كترجع بلس، يعني هاد لا فراكسيون هاد الغاسين غنضربوها في الكونجوغي ديالها. الكونجوغي ديالها هو غاسين 3x plus 3 والكونجوغي هنا غنرجع بلس، هنا عندك موان ترجع بلس 11 موان x سو x او كاري موان 4. حتى هنا خاصنا نضربو في بارتي كونجوغي اللي هي 3x plus 3 بلس غاسين 11 موان x. alors finalement égal limite x t'envers 2 هنا غتعطينا غاسين 3x plus 3 au carré moins la racine الثانية au carré. درنا الكونجوغي هنا غادي نقسمو على x moins 2 فاكتور x plus 2 فاكتور هاد لا راسين هادي 3x plus 3 plus racine ديال 11 moins x. alors شنو غتعطيني هادي؟ شنو غتعطيني؟ إلا كملنا عليها غادي تعطينا دونك إيكال ليميت x طونفيغ 2 غتمشي الاو كاري مع لا غاسين غتبقى 3x plus 3 موان 11 هنا غتمشي الاو كاري مع لا غاسين وما ننساش هنا خصني ندير لي بارونتيز 11 موان x على
x moins 2 facteur x plus 2. علاش عملت هنا عندي x au carré moins 4 رجعت هي x moins 2 facteur x plus 2. علاش عملت هادي؟ باش في الاخر نختزل x moins 2 مع x moins 2، حيت قلنا دائما واخا يكون عندك الغاسين الا كان عندك x طونفيغ 2 خاصك ضروري تختزل x moins 2 مع x moins 2. الوغ خاصنا ضروري نختزلو. نكملو هاد لابارتي كونجوغي قلنا عمرنا ما كنشروها، كنخليوها 3x plus 3 تنعوضو فيها، كنخليوها بحال هكا ما كنشروش، كندير كومبوزيوش هادشي هذا. دونك ايغال ليميت x tend vers 2 اللي نشرنا 3x plus 3 moins 11 plus x. Et là, x moins 2 facteur x plus 2. Alors, facteur la partie conjuguée, il y a 3x plus 3 plus racine 11 moins x. Égale, donc limite, x tend vers 2. Et là, 3x plus x, il y a 4x. Plus 3 moins 11, il y a moins 8. Et là, x moins 2, facteur x plus 2, facteur la racine 3x plus 3, plus racine 11 moins x. Alors, égal, limite x tend vers 2, نعملو ب4، إلا عملنا ب4 تبقى لنا x moins 2. علاش حاولنا نعملو؟ حيت مازال لا فورم انديتيرميني. شوف إلا ما اختزلتيش راه مازال لا فورم انديتيرميني. ضروري إلا كان هنا x tend vers 2 خاصك تختزل ب x moins 2. Alors, هنا x moins 2, facteur هنا x plus 2. Facteur racine 3x plus 3 plus racine 11 moins x. Alors تازل x moins 2 مع x moins 2 غتبقى لنا limite x tend vers 2 ديال 4 et là x plus 2 facteur racine 3x plus 3 plus racine 11 moins x. ودابا نعوضو. Alors هادي 4 et là هادي 2 plus 2 هي 4 facteur 3 دونك غير نعوضو هنا فقط غادي نعوضو 11 moins 2 يعني نعوضو x ب 2 x tend vers 2 نعوضو x ب 2. هنا غتعطينا جو بونس 3 plus 3 4 غادي تختزل مع 4 غتبقى لنا 1 sur 6. دونك لا ليميت ايكال 1 sur 6. هنا غير تعوض دابا اللي درت غير عوضت. دونك لا ليميت اللي من بعد الوغ ليميت اللي عندنا من بعد عندنا ليميت x tend vers عندنا ليميت x tend vers troisième limite هي هادي limite x tend vers 1 x au carré plus x moins 2 et la racine de x moins 1. هنا قلنا دائما فاش يكون عندنا هنا الغاسين ولقينا 0 sur 0 دونك هنا 1 زائد 1 هي 2 moins 2 هي 0 la racine de 1 هي 1 moins 1 هي 0. دونك شنو خاصنا نديرو؟ هنا غنديرو الكونجوغي. الوغ الكونجوغي ديال المقام اللي x racine de x moins 1 غنضربو في الكونجوغي ديالها اللي هو racine de x plus 1 وغنضربو الفوق في الكونجوغي moins 2 غنضربو الكونجوغي ديالها اللي هو racine de x plus 1. شنو غادي تعطينا؟ تعطينا ليميت x tend vers 1 هنا الفوق x au carré plus x moins 2 وهنا racine de x plus 1 وهنا غادي نديرو identité remarquable racine de x au carré moins 1 au carré égal x tend vers 1 هنا غادي تعطينا x moins 1 وهنا x au carré plus x moins 2 خاصنا ضروري نعملو x moins 1. إلا كان x tend vers 1 خاصنا نعملو x moins 1 باش نختزلو مع x moins 1 حيت كيف ما قلنا إلا عقلتي كما قلنا إلا كان x tend vers 1 واخا يكون عندك الغاسين خاصك آخر إيطاب ديرها هو تسامبليفي ب x moins 1 مع x moins 1. إلا كان x tend vers 1 أون جينيرال إلا كان x tend vers 1 خاصك تختزل ب x moins 1. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ إلا عملنا ب x moins 1 شنو غادي يبقى لنا هنا؟ يا إما دير ديفيزيون كليديان كيف ما درنا في الفيديوهات السابقة إلا رجعتو شفتو معايا يا إما نعملو ديريكتومون. ألوغ إلا سي أون فاكتوريز ديريكتومون ce polynôme x carré plus x moins 2 donc x moins 1 si on factorise par x moins 1 qu'est-ce qu'on trouve ici? X, pourquoi? Pour que j'obtiens x fois x égale x carré. Pour le deuxième membre, à moins 1 fois 2 pour obtenir moins 2. Alors, x moins 1 facteur x plus 2, donc si on décompose ce produit, on obtient x carré plus x moins 2. Donc, je nous il a بغينا نعملو هادي ديريكتومون x moins 1 facteur فاش غنضربو x باش تعطينا x au carré غنضربو في x فاش غنضربو moins 1 باش تعطينا moins 2 غنضربوها في 2 بلس 2. هادي كنت دارتها معكم قبل اللي ما فهمهاش يرجع يزيد يخدم فيها لي زيكزامبل كثر. الوغ x tend vers 1 غيبقى لنا هنا x plus 2 facteur racine de x plus 1
ودابا نعوضو 1 plus 2 هي 3 وهنا 1 plus 1 هي 2. Donc la limite égale à 6. Alors cette limite égale 6. Le dernier exemple, limite x tend vers moins 1, racine x plus 5, moins racine 3 moins x. Sur racine moins x plus 8, moins 3. Alors, أول حاجة قلنا في ليميت ضروري خاصنا أول حاجة هي نعوضو. alors هذه كانت آخر ليميت. أول حاجة قلنا خاصنا ضروري أول حاجة اللي نديرو هي نعوضو. إلا عوضنا هنا شنو غادي نلقاو؟ إلا عوضتي هنا moins 1 plus 5 هي 4, racine de 4. Racine de 4 هي 2. On a 3 moins 1 هي plus 1. Donc 3 plus 1 هي 4. Racine de 4 égale à 2. 2 moins 2 égale à 0. Donc moins 1, si je remplace x par moins 1, moins x nous donne 1. Plus 8, alors nous donne 9. Racine de 9 égale 3. Moins 3 égale à 0. Donc cette fraction, finalement, j'obtiens 0 sur 0, qui est une forme indéterminée. Alors qu'est-ce que je dois faire? هنا قلنا ملي كيكون فورم انديتيرميني كنديرو لو كونجوغي دائما. هاد ليكزيرسيس كامل تكلمنا على الكونجوغي. ملي كنلقاو 0 sur 0 في لا راسين كنديرو لو كونجوغي. فورم انديتيرميني كنديرو لو كونجوغي. alors شنو هو لو كونجوغي؟ هنا غندير واحد غندير ديك ليطاب، غنديباسي واحد ليطاب نديرها بالزربه ديريكتومون نرفع او كاري، نرفع او كاري بحال زعما راني ضربت في الكونجوغي ونقسم على الكونجوغي ديال هادشي. نعاود نكتب هذا حتى هو رفع او كاري وندير الكونجوغي ديال الفوق في التحت بلس راسين 3 موان اكس وندير الكونجوغي ديال التحت الفوق. هنا نرفع او كاري وندير الكونجوغي ديالو الفوق. بحال هادي باسيت واحد ليطاب. كممكن نديرو لي زيطاب بحال كيما درنا قبيله. الوغ حيت ممكن تلاحظوا معايا في هاد لي زيكزامبل ممكن ديباسيو هاد ليطاب هادي نديرو ديريكت نرفعو او كاري هنا او كاري ونضربو في كونجوغي الفوق. دابا بحال دابا هادي هاد السطر هذا ممكن ديباسيوه. نجي ديريكت نرفع هادي او كاري وهادي او كاري وندير الكونجوغي ديالو الفوق. بحال ندير ليطاب هادي ديريكتومون. هاي شوفوا من هنا لهنا بحال رفعت هادي او كاري وهادي او كاري. فاش ضربت الفوق رفعت الكونجوغي ديال المقام. دونك داكشي اللي درت هنا، ولكن درتها الفوق والتحت. رفعت هادي او كاري وهذا او كاري ودرت الكونجوغي ديالو في المقام. شوف رفعت هذا او كاري وهذا او كاري درت الكونجوغي ديالو في المقام. عاود نفس الشيء رفعت هذا او كاري وهذا او كاري ودرت الكونجوغي ديالو الفوق. بحال هادي باسيت واحد ليطاب. الوغ ايغال دونك ليميت اكس طون فيغ 1. هنا شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني موان اكس بلس 8 موان 3 موان 9 فوالا فاكتور راسين دو اكس بلس 5 بلس راسين دو 3 موان اكس. فوق شنو عطيني؟ اكس بلس 5 موان وقلنا خصنا نديرو لي بارونتيز اولا نشارج ديريكتومون موان 3 موان اكس ترجع موان اكس ترجع بلس اكس. هنا فاكتور راسين موان اكس بلس 8 بلس 3. قلنا لا بارتي كونجوغي ما كنشروهاش، ما غنشروش هادشي وما غنشروش هادشي. على هذا غنكملو هكا الحساب ديالنا. ايغال ليميت x tend vers 1. هنا si on simplifie donc x plus x nous donne 2x. 5 moins 3 nous donne moins 2. Facteur racine moins x plus 8 plus 3 sur moins x moins 1. Je pense qu'il y a une erreur. On a plus 2. On a moins x moins 1. Très bien. On a x tend vers moins 1. Alors, on a racine de x plus 5 plus racine de 3 moins x. D'abord, je vais dire que il a qu'un x tend vers a, ça n'a pas x moins a. Alors, on a x tend vers moins 1, ça n'a pas x moins 1, il y a x plus 1. Il y a x plus 1. باين باش نفاكتوريزي ب x plus 1 يسوفي نعمل بهاد 2 بقى لي x plus 1. هادي قلنا دائما ما كنغيرو فيها والو، حتى لا بارتي كونجوغي دائما ما كنغيرو فيها والو. دائما لا بارتي كونجوغي ما كنغيرو فيها والو. هنا نعمل بموا غتبقى لي x plus 1 وخاصني نختزل ب x plus 1. الا ما اختزلتش في x plus 1 عرف راسي راه مازال عندي مشكل. هنا بلس راسين دو 3 موان x. alors نختزل x plus 1 مع x plus 1 حيت قلنا x tend vers موان دائما. الا كان x tend vers موان الا كان x tend vers a خاصك ضروري تختزل ب x موان a، يعني خاصك تختزل بها x موان a و x موان a في المقام. تري بيان. الوغ هنا شنو غادي تعطيني؟ عطيني ليميت x tend vers moins 1 غتبقى لي 2. هنا غتبقى لي موان غتبقى لي راسين x plus 5 plus racine 3 moins x. 3 moins x. وهنا racine moins x plus 8 plus 3.
ونعوض. الوغ هادي 2 هادي تعطيني عاوتاني موان 1 تعطيني راسين دو 9. نرد الحساب البال مزيان بالحساب. هنا 3 هنا موان. هنا غادي نعوض موان 1 يعطيني راسين دو 4 بلس راسين دو 4. دونك غادي يعطيني 2 فوا هادي 6 وهادي موان 4 توتال. دونك غتعطيني 12 sur moins 4 alors moins 3. Donc la limite égale à moins 3. Donc merci de votre attention. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. هاد التمارين هادو عاودو خدموهم عافاكم، لان شاك اكزرسيس كنحاول نستهدف واحد الحاجه، نستهدف واحد الفورم انديتيرميني، واحد الشكل من لي ليميت. دونك الا خدمتو لي زيكزرسيس كاملين غتكونوا شادين 100% لي ليميت. كالكول لي ليميت يعني نكونوا واخدين لا باز 100%.